ترجعون أبليك يا أبوتك يا لما الرجل المجاهد أدين جتاتي دعا علمكين دفتركين أباب الدساء كنمني أكسي بيكين كيست نادرا دعا أدين جتاتي آخرا ديمن تولي المجاهد إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون والنجم يجرد دكتور محمد دوانو حملة كتاب الله حفظ قرآن ربي مفتنا نما هجيني ساكي في جيكي سامي والكتو كنم نمرتو إسابرت في الكتاب كبجة إسلام ملو نما كنو أرآ دنجتا نورا دار الآخرة ديمني ربنوها عرارمو صدركا شهيدي كيست ربنوها لكاو واني جدوه جراتو قلينكي يا هلكن جبان هلكن الراتي هلكن جبان نمت جباتو كما قال أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه الكنجبان ألا أنبئكم بيومين وليلتين لم تسمع الخلائق إلى مثلهما الكنجباء مع ربي هل كان أكنا دقيتين بين إسنت موجة فكأنهم قالوا نعم أكوان نتمي الكنجباء بيا جبا جدنيتي الكنجبان بلينكيا الكنجبان من مرتنو أنيات الله هجابرات جنم سنة هجار ربي جدو أفتنا الكنجبان ليلة تستأنف المبيت في القبر الكنجا فقبري كيس بلو إيجلني أكما دكتور كينا أكما نام كميتو هجاء في فتأتني قلو الدياني قال لي أقاف آخرات مليك ملكا كيك دنياتي مت رب جرين كنا الكنجبان ليلة تستأنف المبيت في القبر الكنجا فقبري كيس بلو إيجلني تجا الكنجا فقبري بلو كيس إيجلني تجا الكن نمان بريني نما رب سر بريس سملي الكن أولان قمني الكن بوهرسان قمني halkan jabaa akkanaa takkaa uumaan rabbi argiteen beektu jedhanii halkan har'aa kana rabbitti nu haa laaffisu rabbi nu haa araaramuus halkan lammataa leeylatu sabiihatuhaa yawma alqiyaama halkan bariisaan isaa guyyaa qiyaamaa uumaan rabbi argiteen beektu jedha kanaaf obboleeyyan kiyyaa guyyaan guyyaa jabaa isaaniif nuufillee guyyaa jabaa nama akka kiyyaa keetii ka aakhiraa irraa dagamee huma duniyaa bichaa yaadu akka duuti itti dhuftu adaa duuti nagahaan bayanii halkan guyyaallee nagahumaan dalagataa oolanii aakhira gartee eeganaa guyyaa irratti akka itti dingatuma namatti dhuftee rabbii wal gahan haarawataatee akka haarawaatitti namatti argamti haagurfamnu nullee gartee akka itti duunu rabbiin harkaa qaba malee nun beeynu obboleeyyan kiyyaa rabbi wanni jennu yoo jiraate obboleessa keenya kana doktora keenya kana warra jannata keessaa firdoosin argatu rabbi haa taasisu warra jannata keessaa firdoosin argatu rabbi haa taasisu maatii isaaniiti sabrii rabbi haa kennu guyyaan irraa guyyaa ulamaa'aati guyyaa ulamaani waan du'a dingataa nama yaadachiisu guyyaa ulamaani waan makiinaa kana nama yaadachiisu duuti makiinaa tun heddummaatti nama heddutu irra deeba daqiiqaan naa kennanillee dhume obboleeyyan aakiraa ulamaa'iin kenna keessattuu warri halqaa qaraasiftan keessattuu warri islaama hogganaa jirtan duuti namaa rakasa taatee yoo dha'ellee
فتئك غرتي كفلوا بما ويجري إردي بسار شفيرين دوتنا ما لزوال الدنيا أهون عند الله من إهراق دم مسلم بغير حق أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسنا ما يودبت النبي محمد دنيان تنقوتون قبمت ترائين لما مسلما حقا ملي به الرجعان بيت التكيكني أتك بجمتما شرف مسلمات تستر جرانين بيتي يروك إنك نكيست du'amatiin namni kenna dhumaaru kana namni martinuu mata duree godhatee yaada akka itti kennitan akkasuma namni du'a namaa hoolaa gadiin fixaaru dhaqayaa darasaallee taanu yaada hin kennina hukmiillee yoo wallaan namni du'a namaa hoolaa gadiin fixaaru warri ulamaa'illee laalladhaa antumul mas'uulu amaama Allah isintu amaama rabbiitti gaafatamaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة ربي سنها قولوا جتشاك سميتة الفاضلة شيء كل كنا شيء أمان هجلوني قرنا الفاضلاني كالت من قرأ بيتك البهم قرنا في التوستي ما شاء الله الفاضلة كفجانا جتشاك الناس كالت من استاذكينا شيكتا شيء حبيب حسين رجنا من وري قولنا أرسلتا كفأن قرأ مدركة الهمي إرجاء بريدو أكسما هريا في صاحبة دكتورة النار دكتور محمد ويتي فليتفضلوا مشكورا ومأجورا. ماذا كتب؟ كسنة والكائن نبي غطاء غطاء مساعات دنا غطاء مرت كسرو وفين فينا غطاء غطاء بنا لا غطاء لا غطاء غطاء جمع غطاء. الحمد لله كذا وقدر وكل شيء عند الله بقدر. الصلاة والسلام على خير البشر محمد وعلى آله وأصحابه أهل الأثر. أما بعد معاشر المسلمين إن لله ما أكد وله ما أعطى وكل شيء عنده بعجل مسمى وليس يا فلنصبر جميعا ولنحتسب على الله. قلتين دكتورة كينا دكتور محمد توانو قلتي قصا قلتي نمتو كودون تاني كإسلام هنداتي ماتي سانيتين هنغفي شوفا كينا ربي صبري بدو ربي نوحاكينو أرس ربي نوحاكينو نما غاري نما تليل أكسي نما إتتو أكسي ربي نغرتينيك أبا ربي بكانو هابوس أرسسنا دا ربي هاكن بلوانك هي الموت لا بد منها لأحد. دوتي إننون سالفة إننون إفت دوتي بلوانك لم تكو إن أبد إن سالفت نما هندا أنجم دافت والبلدو يتوامت أكبر بعد فكرت أهلت كلي إسا كتبت لمترفت دنيا لم تكونوا أبداء دمدت. لو كانت الدنيا تدوم بأهلها لكان محمد حيا باقيا. ودود اليوم الزلالمي كدلات تتوتاته أشرف خلق الله على الإطلاق نبي محمد عليه الصلاة والسلام زلالمي دنيا تقرب تجراتاته لي مع أن الله اختاره من بين المخلوقات من شرفه على الخلق أجمعين جعله سيد المرسلين نبي محمد عليه الصلاة والسلام وما ملك يسافين وجه ودنا أنبياء تايسو وجه كبدا كانوا في وجه دعاء رب ليسي كان أمي كان أماني دنيا الراديما دبنا متغشين ومبيتيمت إسان ودو صلاة ودو ذكر قرآن ودو قرآن قرآن ودو عرب إسانين وهم الرأيقم نما أكاتا إسان بيقوت إسان بيكا أكنا ربي والغان نتأمو سينكي كان نبوي الرأيقرتني أنتي تنقى أكوبة تنقى سلامي كان نيو سلامي كباري وانبرت تنقى akkasuma sadaqaan keenya na argatti laaqama wanni waliin hundi gartee kamaan taan qabne maal qabanne rabbiin bira geenna odoo teennaa yaanne gaariidha subhaanallah gaafa namni gaariin akkana namarraa dabru maaltu namarraa eegama siifiyya hangammarraa fagoo jirti qophiin an qabu maal rabbii keenya gartanii ofirratti sodaachuun ofirratti yaadatu tururraa eegama guyyaa akkanaa kana keessatti
ربين دكتورة سجلين إسا نمت تهزك ماله هندق يمني ربين دكتورة أدبا في ناموسا علم نماتي كنكيسا هنگا بينوتي لا نزكيه على الله ربي سنبيكا هذا نبينوتي نما أخلاق غاريكنا بذا كنا نتنسسو هي تنتي إيم جمني ودوتين نلالي غارينا ربين كنا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ربين كانوا درسوا مالين يا ور إيمانك أبدا ganda qabri ganda boru ganda fuula rabbi kullaan dhaabattaniif maal akka dabarfattan laalaa nuun jaa rabbiin keenya laali mee ati marti obboleessan kiyya safhaa dalagaa keetii peejii dalagaa keetii rabbi beekaa rabbi asitti namni si caala dalagaa kee beeku likkii kee beeku hin jiru uftuba deebii laali mee haajicha laali sheekhicha laali daldalaan laali dardarri laali maal qabannee ganda qabrii deemaa jirra imalti gaggaarii kan nu keessa gangalchaartu mul'een taraa eeggannaa orofaa eeggaara malee irraa hafaa hin jirru kanaaf obbolawwan kiyya wanni guyyaa har'aa barbaachisu yoo jiraate qabxii hedduu nu dollee kaasaniiran inni tokko kullin keenna keessa keenna gadi ba'u keessa keenna gadi cabu maal rabbi biraa qaba jechu kullin keenna uf madaalu akkuma gartaniin warri salafaallee dubbate rasuulillah alayhi salaatu wasalam maa bimacnaahu akka dubbatan sanitti حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوها قبل أن تزنوا وتزينوا للعرض الأكبر على الله يوم لا تخفى منكم خافية فمنكية يريد التي كنا فانتكتي ويتكلمت هندني وداء النسل والآبا لمدن كيسا بالرجاء ربي بالرجاء جكاتنا كما آية الرجاء جكاتنا تتجال جكاتنا لكوكي من الرجاء لذلك نبدأ بترباة الشيطان maal taati ulamaan damee fatwaadha ilmaayyuu abboonni ulamaa guddoon as keessa waan taateef wanni arra jalsaa kana irratti diteel zirzirin isaa kana nama walitti nu baay'een jiru bakka haajiin keenya haajisuu jiranitti namni isaanii ol kanarraa ibsaaha godhu ibsu bal'isu hin jiru دعما لقيصر كم بيوزن واني فتوى علماء كنا قبل وان تاتب الحمد لله رب العالمين نوفي اسر اللين إدنا الرائقين نوفي اسر اللين إدنا كالتيسان متاين دين نوفي اسر اللين إدنا مد ربي ساني كن الرول ورب وان تاتب واني بيار آوليات تشيسو قبل إما دوتي غرطني دنگتاتم ما بايات دوتي أعيانا نما إذا قراتي ما بنبايات ربي كرمين مؤفاجر إن الله لا يغير ما بقوم ربي وان بيتك تورتك إران سلب التنججر حتى يغيروا ما بأنفسهم هنگ إسان برونجو كيسو إساني واني رب إساني إلان إساني تجير أمرك مليجان ما تبقى تجير أمان خارج الله يتاجر إن قدر منك بيتين لا لن نمكنك كسرك أتا هذه كنا حاج محمد فا أما سور بدامي بلوكين بيوار ركن جنلا ركن أفضل أفضل جبن ما فيك بكم سأقبل نهك ربين كيا جنب قرماتا كيسن ما هم بسن بكرة تجرت بكرة تدابت لفت إبتهم بكرة تدابت لفت كرايم بكرة أولت شرّي ولا منهم بل تشرّي ولا نجومني بل تشرّي ولا نجومني كيري ولا نمني نمني لفاق ماتاتهم جتة نمني لفارك كلتهم جتة بدودت كديدت حمين يبيد تكين يبيد إذا كان الرتي يهم دوبله بيا كان كيس الزين أنت برجتة سيلا ورد رادا بريولا قبل إن افتخروا بآبائهم قلنا نعم ولكنه هناك سؤال يطرح نفسه ويقول من ومن ولده يورك أنك دبري هل يدنس عالم قدو مقاب أنك دبرات إنه يرجس ورا سمي عالمات سمي تهدات سمي أكسي كرو قافي وهيتهما يدر بوجه إنه فأنتم لفتها في تجريتها إنه فأنتم لفتها إنه فأنتم بيتها إنه فأنتم هلنجين كنمت الربني أفتها ممكن أفتها لكي أفتها كان بيهو قمنا نمني لكي ربه استوى بلسان بلسته ربه يكي ربه هم تبين دابت ربه إفلال أبسينا أم باب الشاهل من برباس أنا ولهذا القدر أكتفي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما شاء الله.